دابا بعد ما برد لينا دمنا شوية، واخا ما باقي الصراحة كاين باقي كاين واحد الاسف، واحد الاسى كنشعروا به اتجاه داكشي اللي وقع البارح في المباراة ديال المغرب والسنغال في النهائي. وكاين شي اشياء ما كتدخلش للراس نهائيا وقعت، خصوصا بعد ما صفر الحكم ضربه جزاء للمغرب. شفنا داكشي اللي داروا السنغال وكيفاش مشاو وعاودوا رجعوا للملعب. عرفتي شحال ديال الافكار كاينين ليا دابا في راسي كدور، راه ما يمكنش داكشي اللي واقع. وغادي نبقى نوريكم ضربات الجزاء والتعاود، غادي يبان لكم شي حوايج اللي ما بانوش لكم البارح فاش كنتم معصبين وفاش كنتو كتقولوا الله ضاع بيلانتي. كاينين شي حوايج شفتهم انايا ما كيدخلوش للراس نهائيا، ما كتدخلش للراس باش ما بغيتي، باش ما بغيتي ما غتدخلكش للراس. حتى انت الا كنتي طبيعي وانسان طبيعي ما غاديش تدخل لك لراسك. المهم غادي نشوفوا هاد ضربه الجزاء من واحد الزاوية كما كتشوفوا من هنا، من هاد الزاوية. واش تم الاتفاق بيناتهم ولا ما فهمتش انايا كيفاش، علاش تيراها بهاد الطريقة في وقت حاسم. بيلانتي كيسوى انك غادي تدخلو، غادي تماركا، غادي دير الكاس. سالينا سدات مادام بعد 50 عام، ها كره بيلانتي ماركيها ديتي الكاس. علاش تنفذها بديك الطريقة بانيكا وتضيع بديك الطريقة الغريبة والحارس براسو ما تحركش؟ واش كان عنده تعليمات باللي يبقى غير الوسط؟ ولا حطوا ردة الفعل ديال سواء المنتخب الوطني ولا حتى المنتخب السنغالي فاش تصد مندي ضربات الجزاء، حتى حد ما فرح، وحتى واحد ما فرح من المنتخب السنغالي، ما قالوا لا والو. زي ما مشاو ما مشاوش عند الحكم، عند اش من حكم، اش من حكم، ما مشاوش عند الحارس كيبوسوا ليه راسو. ياك عرفتي ديك اللقطة فاش راه ضربه جزاء مصيرية فاش يصدها الحارس خص المدرب كاع يدخل يبوس ليه راسو، ولكن هذا الشيء ما وقعش اصاحبي، ما وقع حتى حاجة من هذا الشيء. لا اللاعبين تاع المنتخب السنغالي ولا الحارس حتى واحد فيهم ما فرح. شدوا الكره عادي مشاو طالعين كيجريو كيتسناو الكره ثاني عاود يصدرها لهم الحارس ولا يصفر l'arbitre ولا يشوف اش يديروا. وحتى المنتخب المغربي فاش ضيع دياز ما مشاو عند دياز كيبوسوا ليه راسو وما قالوا ليه لا صح ما عليكش، راه ما يعني شي حاجة مخدومة في الخفاء. وجي قنع لي انايا وقول لي راه ما يمكنش، ما كاين والو، مستحيل. انا الراي الشخصي ديالي هذا الشيء ماشي طبيعي، وما ماشي طبيعي، ما غاديش، ما خصوش يكون بهذه الطريقة هذه. ما يمكنش بيلانتي غادي تسجلو غادي دير الكاس تضيعو بديك الطريقة، راه ما يمكنش. واش شي حاجة تخدمات في الخفاء حنا ما عارفينهاش، زعما باش يبقى هذاك الكاس يدوز في احسن حله ويبانو حنا زوينين وتنظيم واعر زوين. اخويا الا كان بحال هكا ما بغيناش حنا باقي كاع هاد كاس افريقيا ما يجيش للمغرب، الماء والشطابه تلقى البحر، ما باقي بغينا لا كاس افريقيا لا كره لا نم اللي بغي يمرضنا بهاد الطريقة هادي. واه حشومه صاحبي، والله الا حشومه وعيب وعار. بنادم 50 عام وكاين دابا في عمرو 50 عام راه ما عمرو شاف الكاس، هيا تزادت في عمر 51 52 امتى؟ ايوا حتى امتى؟ وداك التوقعات ديال ديك ليلى عبد اللطيف حتى هي قالت لك داك التوقع ديالها، انا دوك التوقعات ديالها راه شاك فيهم، راه داكشي مخدوم اجندات اجنبية. ما تقول لي نظريات المؤامرة، كاع ما عندي مع نظريات المؤامرة، ما كنحمل كاع هذا النم هذا، ولكن هذا الشيء بدا تيدخل ليا راسي انايا. شنو دابا فهاد قالت لك لا المنتخب المصري ولا التونسي ولا الجزائري ولا المغربي، قالت لك حتى واحد فيهم ما غادي يدي كاس افريقيا، غادي تمشي قالت لك القارة السمراء، يعني شي فريق افريقي اللي غادي يديه، وكان ذلك. ما عرفت اخويا، ما عرفت اخويا، انا ما كنامنش بهذاك الشيء، لان كذب المنجمون ولو صدقوا، كذب المنجمون ولو صدقوا. هذيك كذابه هذيك، انا ما كنثيقش فيها، ومع ما كنصحكم كاع تتابعوها كاع بلاش، هذاك الشيء ما خدامش، داك التنجيم وداك تسمى الشركة هذاك عاد بلا باش الراجل. المهم ما علينا، حنا اللي كيهمنا هو شوفوا الطريقة ديال البيلانتي كيفاش تضربها صاحبي بهذه الطريقة، يعني لا اللاعبين السنغاليين فرحوا ولا اللاعبين المنتخب المغربي حزنوا ولا مشاو عند دياس يقولوا ليه ما عليكش نعوضوها، يعني باش كيضيعها عطاها ليه في يديه، مشاو في البلاصة كيجريو هذوك المنتخب السنغالي والمغربي مشاو كيجريو لوسط ال terrain، زعما هي تيرا كره باش يصفر l'arbitre، شي حاجة ما هيش تما، وشي حاجة في هذا الموضوع كتدخل الشك، شي حاجة في هذا الموضوع كتدخل الشك الصراحة. ما غاديش نثيق، انا ما غاديش نثيق، ما باقيش نثيق وما غاديش نثيق، ما عمر هذه الحالة غادي تدخل ليا راسي مهما طال الزمن. وهاد الكاس مني بدات البطولة، ملي بدات البطولة وهي متبوعه، تابعينا يا خويا والله غط الله غط الله غط الله غط، مالكم اخويا مالكم، اش درنا لكم؟ كرم الضيافة خديتوه، احسن الفنادق خديتوها، احسن التيرانات التداريب خديتوها، احسن الملاعب فاش تلعبوا الماتشات ديالكم خديتوها، اجواء زوينة، الشتا كتصب، مالكم اخويا على هاد الحسد وهاد الحقد وهاد، مالكم اخويا؟ واش حنا دابا ولينا غير ولينا بيلانتي ديالنا حقيقي 100%. وانت في مخك كمشاهد، كجمهور مشاهد من المنزل ديالك ولا من القهوة ولا منين ما كتولي كتقول ويا ربي راه كاع داك بيلانتي باش ما يتسحب لهمش باللي راه حنا ديناه. تفو على عقلية ركبات فينا صاحبي، وحق الرب الا حنا المغاربة واحد الشعب مسكين الا كيبغي يرجع الخواطر صاحبي، والله غير رجمهم هاد الخواطر اسيدي. انا ما باقي نرجع انا حتى شي واحد، انا راسي يا راسي من هنا لقدام، ما كاين غير راسي يا راسي. وديك كرم الضيافة وداك الزمر خليه عندهم هما، ديك كرم الضيافة وداك الزمر انا ما باقيش عندي انا هذاك النم. انا كنهضر بواحد الحرقة صاحبي راه ما يمكنش، وحق الرب العلي العظيم لا ما ندير لا مونتاج لا والو. هذا الفيديو نبقى نهضر هكا وغنلوحو هكا، حيت ما يمكنش انايا نخبي هذا الشيء هكا، نحطو لكم هكا في اليوتيوب وفي الفيسبوك ويبقى هذا الشيء هكا هكاك، حيت انا هذا الشيء اللي كنحس به صافي، ما بقاش تزيد معايا الهضرة. انا بلادي هذه كنغير عليها وكنحبها، الله الوطن الملك، عاش الملك عاش الشعب، وبلادي كنبغيها تكون ديما الفوق الفوق وتكون لقدام وتزيد لقدام. وحنا ديما حنا اللي كناكلوا العصا، ديما حنا اللي كناكلوا العصا، حيت حنا علاش؟ حيت حنا ظريفين ودراوش وكنرضيو الخواطر. الله لا يرضي بهم هاد الخواطر كاع، فالله العلي.